بسم الله، السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبتكم حلوى مليحه المناسبات العراس صحاب الحجاج. في زلافه لهنا درت نص رطل تاع الدهان وجوج مغارف تاع السكر الكلاصي. نخلطوا الدهان مع السكر الكلاصي تولينا كي البوماد، تولي كريمي. نخلطوها مليح. لهنا عندي حباب تاع البيض، نخلطوها تانيك مليح. تكون عندكم المارغرين تاعكم ما تكونش يابسه، تكون طريه شويه، تخرجوها من الفريجيدان هكا بساعه ولا. درت لهنا ليستري تاع اروم تاع البندق ولا لافاني، اي نكهه تفضلوها. لهنا عندي جوج مغارف تاع المايزينا درت. والفارينه هي وما تلمت، ما تلموهاش بزاف، ما تجيش قاصحه بزاف، تجي شويه طريه. درت نص مغرفه صغيره تاع الخميره تاع الكاطو، غير نص مغرفه، ما تكتروش. ونلموا العجينه تاعنا، خلطوها بالاصابع، ما تدلكوهاش، هي غير دوروا هكا. هادي لاباط تاعنا تجي شويه طريه، ما تجيش قاصحه بزاف. الحلوى تذوب في الفم، تجي بنينه بزاف، طريه. غير راني نلم فيها، هي طريه. نديرها لهنا في بابي سولوفان ونخليها تريح. تبغوا ديروها في الفريجيدان، تبغوا تحطوها غير لهنا فوق الزلافه لهنا. هي العجينه تاعنا راهي ريحت. نقطعوا النص ونخلوه النص. نديروها في الورق تاع الزبده، نجيبوا الفراغه تاعنا ونفرغوها. هذه لاباط ما ديروهاش رقيقه، ديروها شويه مليحه. نفرغوها. هي نفرغوها مليح، ونجيبوا القطعه تاعنا هذيك الدائره تاع الصابلي ونقطعوها. هي نوخرو هذيك الزوائد، نقلعوا الحبه تاعنا. شو كي جات، ما جاتش غليظه، ما جاتش رقيقه، مليحه. نحطوها في السني تاعنا وندخلوها للكوشه طيب. لهنا عندي الكاوكاو مطحون، وعندي هذاك الكاطو بيمو. خلط الكاوكاو مع البيمو. درت انا غرفيه تاع البيمو وغرفيه تاع الكاوكاو، ودرت الشيكولا تاع الطلاء يعني نطلو بها ناكلوها. وكنت مذوبه الشيكولا تاعي البيضه، ودرت رشه تاع جوج مغارف ولا ثلاثه تاع الكاوكاو محمص. ونجيب المول تاعي ونعمرها. نطلي الاول بالشيكولا وندخلها في الفريجيدان، ونعاودو تاني نكرروا العمليه.
باش تجي الشيكولا تاعنا شويه غليظه، ما تجيش رقيقه بزاف. نطلوها كاع. ها هي نشفت لنا. جبت الخليط تاعي بالكاوكاو والبيمو والشيكولا وراني نعمر فيها. عندي لهنا طوفيا كراميل، درتها في الوسط. لما درت حفرة ودخلت طوفيا كراميل، ونعاود تاني كنبلع عليها بهذاك الكاوكاو الكاطو، نديرها في الوسط. هذه طوفيا كراميل. نبلع عليها دروك، ما تدركوش بزاف خاطر الشيكولا تاعكم باش ما ترسلكمش. نكملوا العمليه تاعنا. وهذيك الصابلي تاعنا اللي طابته كاع ما طيبوهاش طيب حتى تقساح، قد ما تنشف لكم وتجيكم مليحه. نقلع الكاطو تاعنا من الليمول كي جات. وهذه صابلي الطيب تاعها كيجي. نديرو الشيكولا من تحت في القاع تاع الصابلي، نديرو هذاك تاع الشيكولا نديروها من الفوق اللي عمرناها. نجيبو شويه تاع المعجون ندورو كاع عليها. نكملو حنا العمليه تاعنا. هاد الشيكولا نديروها من تحت باش تقبض لنا. نجيب المعجون تاعنا تاع المشماش ونديرو فيه داك الشافات كاع نديروها. ونجيب الكاوكاو تاعنا هذاك المحمص اللي بقى لنا ونفوتو كاع عليه. هذا الكاطو يجي بزاف طري ويجي بنين. انا بالحق كانت عندي ملومه درتها صورتها شاركتها معاكم. ندير شويه تاع الشيكولا من الفوق. عندي حبيبه تاع البندق، قسمت الحبه تاع البندق بين زوج ودرتها من الفوق. والتزيين يرجع لكم. عندي لهنا هذا الملمع الغذائي جاي صفر، خلطتها بشويه تاع الزيت ودرتها بالبانسو. جا ما شاء الله. شوف كي جات الحبه جات طريه، جات تذوب في الفوق. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه وتجربوها وتقولوا لي كي جاتكم. شو ما شاء الله جات بزاف مليحه. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.